أتينا لدار النبي الكريم وشوق الفؤاد إليها عظيم، فطوبى لكم أنتم أهلها بهذا المقام وهذا النعيم. أتينا لدار النبي الكريم وشوق الفؤاد إليها عظيم، فطوبى لكم أنتم أهلها بهذا المقام وهذا النعيم، بهذا المقام وهذا النعيم. بأرض المدينة صحب كرام تفانوا وضحوا لكي لا نهين، وما بين منبره سيدي ومسكنه روضة من نعيم، ومسكنه روضة من نعيم. فيا أهل طيبة كونوا بها على نهج أسلافنا المستقيم. فعظم أخي دائما شأنها، ففي أرضها خير جسم يقيم، ففي أرضها خير جسم يقيم.